السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى يا ربي تكونوا بألف خير. مرحبا بكم معايا في وصفات طبيعية. اليوم بإذن الله جبت لكم واحد الوصفات، وصفات اللي كيتعلقوا بهاد الفيروس اللي كاين دابا، بالنزلات البرد اللي كاينه دابا، هاد الموجة اللي دخلات. الله يجعل ربي يشافي الجميع يا ربي ويحفظ الجميع. هاد الوصفات اللي كيتعلقوا بالكحبه، الزكام بحال هكا، العطس المستمر، الحمى بحال هكا، الحمى شديده او لا حاسه بالجسم ديالك يعني بارد. هاد الوصفات راهم رائعين. خليكم معايا وغادي تلاحظوا معايا الوصفات، يعني اقتصاديين وبسرعه كتوجدوهم. وخليكم معايا غادي نذكر لكم واحد الوصفه اللي دايره ضجه، ديال البصله والماء ديال البصله والعسل. شو وياكم تمشيو ديروها. خليكم معايا باش نقول لكم هاد الوصفه شنو كدير. انا الهدف ديالي هو شوف يتعالجوا الناس ويدعوا معايا، حتى انا كندعي مع الناس. الله يشافي الجميع يا ربي والله يحفظ الجميع يا ربي. ندخلوا في الوصفه الاولى اللي غادي نشارك معكم. هاد الوصفات راه كيتعلقوا بالكبار، صالحين للكبار والصغار. واحد المشروب اللي هو اللي ما غاديش ياخذوه الصغار غادي نذكروا لكم. هنايا عندنا البصله الخضاريه، وما ادراك من البصله الخضاريه. الا ما كايناش ما موجوداش عندكم البصله الخضاريه كتاخذوا البصله الحمراء. المهم كان احسن الا كانت البصله الخضاريه. ما كانش هاد الوصفه كنديرها حتى بالبصله الحمراء. انا فيت مشاركه معكم هاد الوصفه، راه هي رائعه. داكشي علاش قلت بغيت نعاودها معكم في هاد الوصفات اللي غادي نحضر معكم. هنايا كناخذ واحد، بحال هكا، واحد الحبه ديال البصله الخضاريه اللي غسلتها، وكنقطعوها في واحد الكاسرونه بحال هكا. كنقطعوها عشوائي بحال هكا كما كتلاحظوا معايا. نحاولوا ناخذوا حتى دوك العويدات بحال هكا الخضرين. كنضيفوا عليهم الماء، واحد 3 بلاتي غادي نضيفوا بعد الحامض. هنايا عندي نص ليمونه ديال الحامض، الليمون الحامض اللي كنعصرها. هاد الوصفه راه هي رائعه، زوينه زوينه بزاف هاد الوصفه. هادي كياخذوها الكبار والصغار، حتى الوليدات بحال من 8 سنين والفوق، حتى 5 سنين. من 5 سنين والفوق نعطوها ليهم، ما عندها حتى شي اضرار. هانتوما غادي تلاحظوا معايا. هنا كنحيد هاد البذور بحال كيلا، ما نحاولوا ما نطيحوش البذور بحال هكا، ما يجينا باش ما يجيناش هاد المشروب يجينا مار. عصرت فيها واحد نص ليمونه حامضه، وكنضيف 3 ديال الكؤوس ديال الماء. انا ضفتهم بحال هكا، راهم مغلين، اما راه مازال غادي نحطوهم على البوطه على العافيه. صافي، وكنغطيو عليهم، ضروري نغطيو عليهم ونحطوهم فوق البوطه. بعد ما كيبداو يغلاو كنحسبوا ليهم واحد 10 دقائق، وحنا ناقصين عليهم النار. بعد ما كدوز ديك 10 دقائق كنطفو عليهم وكنخليهم مغطين عليهم ومغطي، وكنخليهم حتى كيطفوا. هنايا هاد الوصفه، الوصفه الثانيه. هاد الوصفه الثانيه اللي عندنا، اللي كتعلق بليمونه او حدا بحال هكا برتقاله. كناخذوا هاد الليمونه كنغسلوها، كنخلوها بحال هكايا بالقشور ديالها، نغسلوها بالماء، وكنحطوها في واحد الكاسرونه بحال هكايا، الكاسرونه اللي كتكون فيها الماء. هانتوما لاحظوا معايا. هاد الوصفه هذه راه هي رائعه، زوينه زوينه بزاف، راه منين مساعد. وانا كندير هاد الوصفه راه هي رائعه. صافي، المعير نحاولوا الماء. انا راه ما ضفتش الماء كتير، حتى انا هاد الوصفه دابا غادي عين نذكر لكم. غاديش المهم الماء يكون شويه، شويه جاي سميتو قريب الليمونه، يعني تغطى لينا شويه الليمونه. المهم وكنحطوها على البوطه، كتبدا كتغلى، وكنغطيو عليها. ضروري نغطيو عليها، نتوما غتلاحظوا معايا غادي نغطيوها ونغطيو عليها وكنحطوها فوق البوطه. بعد ما كتبدا تغلى كنحسبوا ليها واحد 5 دقائق. بعد ما كنحسبوا لها واحد 5 دقائق، راكم كتقلبوا ديك الليمونه، كتلقاو ديك البرتقاله كتقلبوها كتلقاوها طريه، يعني ارطبت ديك الليمونه يعني ولات طريه. صافي كتطفيو عليها وكتخلوها حتى سميتو حتى كيدفى هاد الماء. بعد ما كيدفى كتاخذوا هاد الليمون. هاد الطريقه متى كنديروها بالليل. بعد ما كتدفى هاد الليمونه كناخذوها وكنقشروها، كنحيدوا لها داك القشور ديالها، وكناخذوا كنتناولوا ديك الليمون اللي كاين الوسط، وكتكون هي دافيه. صافي،
صافي. وكنمشيو غير كنتناولوها وكنمشيو كنعسو، يعني كنمشيو نتخشاو في الفراش ديالنا كنمشيو نعسو. حتى الوليدات اللي كيقدروا، الاطفال اللي يقدروا بحال هكا ياكلوا لكم يتناولوها لكم، عطوها ليهم، راه هي رائعه وزوينه زوينه بزاف بزاف. انت كما ذكرت لكم الطريقه راه هي ساهله. يعني برتقاله هنايا الوصفه، هاد الوصفه الثالثه راه هي رائعه. وهاد الوصفه راه كياكد عليا الاخ ديالي، اقسم بالله ما كنتش بغيت نحلف وحلفت لكم. الاخ ديالي اللي كان تا هو مريض في هاد الوقيته ديال بهاد النزله نيت، والاخ ديالي ما كاينش حتى هنايا في المغرب، وقال لي بحال هكا، وقال لي هاد الوصفه اللي هو لقى تما كنيه كتكون في واحد، خداها في واحد المطعم. المهم وحكى لي اشنو كيديروا فيها، ومن بعد ولا كيحضرها هو في البيت. هاد الوصفه راه هي رائعه، كتسخن الجسم، كتعالج الكحبه بحال هكا نزله البرد العطس، وكتسخن الجسم ديالك. راه هي رائعه رائعه زوينه زوينه بزاف. يعني كيشكر ليا فيها بزاف، وهو قال لي يعني نفعتني عطاتني واحد المفعول رائعه. وهو كياكد ليا قال لي شوفي شاركيها مع الناس. هنايا راه كما شفتوا معايا كناخذوا واحد المعلقه صغيره ديال اتاي. وكما كتعرفوا على اتاي راه بعد ما كنتناولوا اتاي كنشربوا اتاي، يعني كيسخن لنا الجسم، يعني كنسخنوا. هنايا واحد المعلقه ديال اتاي اللي حنا كنحضروا في البيت عندنا في البيت. كناخذ واحد المعلقه بحال هكايا، معلقه صغيره، كنحطوها في واحد الكاس، وكناخذ واحد طريف ديال السكنجبير اللي هو الطري، راكم لاحظتوا معايا القياس. زولت ليه القشور ديالو. من بعد كنضيف واحد تقريبا واحد ربع عصير ديال الليمونه حامضه. هانتوما لاحظتوا معايا، يعني واحد ربع ديال الليمون الحامض كنعصرها. ومن بعد راه غادي نضيف حتى هاد القشور حتى هما راهما مغسوله، وغادي نقطعهم، وغادي نضيفهم بحال هكا. انا درت الطريقه كما حكى لي الاخ ديالي، درتها كما ذكرت لكم. ما عرفتش واش قلتها. هاد المطعم اللي لقاه الاخ ديالي بحال هكا، اللي لقاهم كيصوبوا هاد المشروب، راه ماشي هنايا في المغرب. صافي. وكنضيفوا عليهم بحال هكايا بالماء اللي هو طيب. صافي. وكنغطي عليهم، ضروري نغطيو عليهم، وكنخليوهم واحد 10 دقائق حتى كيدفى. من بعد غادي يدفى، احنا غادي نرجعوا ليه. هذا المشروب اللي ما نعطوش الاطفال ديالنا، ما غاديش يقدروا عليه. علاش؟ حيت فيه الليمون الحامض، فيه الليمون حامض كتير، وفيه هاد سميتو السكنجبير. يعني الاطفال من 10 سنين راه نقدروا نعطوه لهم، اما الاطفال من 5 سنين 8 سنين من الفوق بلا ما نعطوه لهم. من 10 سنين والفوق نعطوه لهم. هنايا الوصفه اللي حنايا حضرنا ديال البصله، والبصله الخضاريه والليمون الحامض، كنخلوها حتى كتدفى، ومن بعد كنصفيو وكناخذوا واحد الكاس. صافي. بعد ما صفينا كما كتلاحظوا معايا كناخذوا واحد الكاس. علاش حنا ضفنا واحد 3 ديال الكؤوس؟ هاد 3 ديال الكؤوس راه غادي نقسموهم على 3 ديال المرات في النهار. هنايا كتقدروا تحليو بالعسل الحره، ولا تقدروا تخلوه بحال هكايا. انا كنخليه غير بحال هكايا بلا عسل. بحال الوليدات الصغار تقدروا تديروا ليهم العسل. اما حنا الكبار راه شوفوا الجديد ما فيش زعما شي غتقولوا مار او لا شي حاجه، ما في حتى شي، يعني ماشي مار او لا شي حاجه. المهم تقدروا تناولوا بحال هكا، حتى الوليدات يقدروا يتناولوا. ما بغاوش يتناولوا لكم كتقدروا تضيفوا لهم معلقه صغيره ديال العسل الحره وتعطوه لهم. كما ذكرت لكم الاطفال من 5 سنين والفوق، من 8 سنين والفوق نعطوه لهم. هذا المشروب ديال اللي درنا ديال اتاي وسكنجبير والحامض، هذا كنضيفوا ليه بعد ما كنخلو واحد 10 دقائق، وغادي نضيفوا ليه العسل. هنايا راكم لاحظتوا معايا هاد 3 ديال الوصفات راهم ساهلين ورائعين. هذا المشروب ديال سميتو ديال البصله وديال الليمون الحامض اللي كناخذوه، كنقسموهم على 3 ديال المرات في النهار. كناخذوه من بعد الفطور، من بعد الغداء، ومن بعد العشاء. راه رائع رائع، جربوه. انا راه فايته مشاركه معكم، وعاوتاني شاركته معكم حتى هو رائع. شوفوا بثلاث هاد الوصفات راهما رائع. الوصفه اللي درت ديال اتي هذه راه مجربه من عند الاخ ديالي، وراح قلت لكم. هذه ديال الليمون ديال البرتقاله حتى هي راهي مجربه. هادو كلهم مجربين عندي يعني. وكنديروهم حتى الاطفال الصغار من غير هذا اللي دفنا ديال اللي فيه السكنجبير. لما تعطوه الاطفال من 10 سنين الفوق اعطوه للاطفال ديالكم.
المشروب اللي حضرنا ديال لي بي اتي وبالسكنجبير هذا كناخذوه بالليل قبل ما نعسو من بعد العشاء باش يدفينا، وفي نفس الوقت راه كيعالج لينا هاد نزله البرد. غادي نذكر لكم الوصفه اللي ذكرت لكم ديال بالماء ديال البصله وبالعسل، كنذكر لكم يعني كنأكد لكم بلا ما ديروها وياكم تمشيو ديروها. واحد السيده راه شوفوا راه ما خلات حتى شي طبيب من بعد ما كانت كدير هاد الوصفه. يعني اش غادي نقول لكم، راه خرجت لي على المعده ديالها. وهاد الوصفه راه دايره ضجه وحتى في الراديو كنسمع في الراديو ديروا البصله والماء البصله والعسل. شوفوا وياكم تمشيو ديروها. شوفوا انا راه سمعت عليها بزاف بزاف الناس اللي يعني حرقت لهم المعده ديالهم، يعني عطاتهم واحد الاضرار. اش غادي نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. كنأكد لكم بلا ما ديروها. حتى هي راه اش غادي نقول لكم، هي تعالج لك الكحبه او بحال هاد نزله البرد، وفي نفس الوقت راه غادا تخرج لك على المعده. راه حنا بعض المرات شنو كنديروا، كنعالجوا حاجه ولكن راه حنا كنضروا حاجه. وياكم تمشيو ديروها، راه ما كنخاف على راسي كنخاف عليكم، وعمرني ما حطيتها عمرني ما ذكرتها لكم. بحال هكا مازال بحال هكا البصله نطيبوها بحال هكايا تكون طيبه بحال هذا المشروب اللي حضرت معكم. هذا راه شوفوا ما عنده حتى شي اضرار، ما تخافوش منه، راه ما كيضرش في المعده. وهذا على ضمانتي انايا، جربوها وغادي غادي نتاكدوا. كنتمنى الشفاء الجميع يا ربي والحفظ الجميع يا ربي. الله يخلينا ويخليكم على خير، الى فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.